ها باقر شلونك؟ هلا كم شلونك؟ اقول لك ايش تطلبنا؟ 25. 25؟ اي. ها بعد ما تطلبنا؟ اي. يلا شوف اذا اجى ابني وبنتي ذول الصغار ماكو اعطيهم، بس يقول لك انا ابن اكرم تعطي، شردون تعطيهم. يلا مشكور في مالك. هلا عمو. هلا شلونك عمو؟ زين الحمد لله. وصاك بابا علينا؟ ايه وصانا. يلا شو تريدين ناخذ عشان علمك. عمو بس اريد الرصيد ابو العشرة. ايه صار تدلل. هذا رصيد. سمينا على بابا. الله يسلمك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اعطيني السجاير. ايه صار. يستلم. تفضل. ليش هذا؟ هذا الألف. انت ما تطلبني. لا اجتي بنتك اخذت. شنو لا؟ انا من الساعة الصبح اعطيتك الحساب كله بعد سددت. هي اجتي قالت انا بنت اكرام واخذت وراحت، اخذت رصيد ابو العشرة وخذت فيه. هاي شنو هاي؟ لا اجت وحده ولا حتى ما قالوا البابا راح نشتري، من اجت هاي الوحدة؟ ما ادري انا ما اعرف. مشكلتك يا باقر كان شنو هاي؟ لا اخوي انا مالي شغل، هي قالت انا بنت اكرام اعطيني فلوس والله وياك. هاك عمي، خل اروح اجيب ابني واجي، زين؟ بنتي بالمدرسة، خل اروح اجيب ابني واجي وخليني اتاكد، اذا هم مشترين اعطيك اياهم، واذا ما هم مشترين ما اعطيك اياهم، فهمت؟ يلا امشي امشي بابا تعال تعال. من الصبح لهسه طلعتوا واشتريتوا من اختك ولا واحد، كان من ماخذ منك؟ باقر اتاكد، خاف وحده منا جاية. بابا هذا قشمر. قفاص؟ لا بابا شنو قشمر شنو قفاص؟ عيب عيب عمك عمك. خويا روح شوف منو هاي اللي جاي ماخذ من عندك قفاص. لا انا ولا في مال لا. شو تسوي؟ شنو بابا؟ قفاص هذا؟